السلام عليكم متتبعين قناتي، مرحبا بكم معي في هذا الفيديو. كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غندير معكم هذه الخدمة هذه اللي شفتوها معايا في الصورة. ان شاء الله نحتاجو هنايا الخيط مبروم على 3 ديال الشعرات، والابره هنايا هاد الابره للمبتدئات نمره 5. عندي هنايا بناء الغرز، عندي 6 ديال الغرزات، 1 2 3 4 5 6، طلعت فيهم وغادا نضرب في الثوب باش نعاود نرجع في هاد الغرزات. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ما تدخلوش عليا ب les likes ديالكم، التعليق، واللي باقا جديدة في القناة تشترك، اللي كتشوف القناة لاول مرة تشترك، مرحبا بها. هنايا كنهبط في هاد الغرزات 6 بيهم، هنا طلعت في هاد الغرزات ديالي، عفوا هبطت في الغرزات ديالي. غنجي نضرب هنايا في الثوب، غادي نجي هنايا نخدم الغرزه الاولى ونخدم الثانية، غادي نخلي الثالثة والرابعة ونمشي للغرزه الخامسة بحال هكا. كنتمنى الشرح ديالي يكون مفهوم والصورة حتى هي تكون واضحة ان شاء الله. نتوما نجي هنا نضرب الثوب، نجي هنا نخدم الغرزه الاولى، هنايا غنخدم الغرزه الثانية، وهذا الخيط غنخدم فيه 3 ديال الغرزات، الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. نجي هنايا نضرب هاد الغرزه هادي، نضرب في الغرزه الاخرانية ونجي نضرب في الثوب. هنا غنجي نضرب الغرزه الاولى، نتوما لاحظوا معايا، نجي هنايا نخدم الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانية، وغنفوت هادو ما غاديش نشد فيهم، وغنمشي الغرزه الخامسة. هانتوما غنجي هنايا نضرب في الثوب، نضرب في الثوب ونهبط نخدم هنايا هاد الغرزه راها باينة هادي، وغادي نجي هنايا نخدم واحد الغرزه تكون باينة، هادي خصها تكون باينة، ونجي هنايا نخدم 3 ديال الغرزات ونلصقهم شوية. بحال هكا. هانتوما شفتوا معايا، نجي للثوب غادي نعاود نجي هنايا ناخذ الغرزه الاولى وناخذ الغرزه الثانية، لاحظوا معايا، وغنجي لهادي اخر غرزه كتكون باينة هنايا في هاد الزواق هذا، كنجي نهز غرزه بحال هكا، وغادي نجي هنايا ناخذ غرزه. وغادي نجي للثوب. هنايا نخدم الغرزه الاولى، وهذا الخيط هذا غناخذ الغرزه الثانية، وهاد الغرزه الثانية غادا ناخذها باش تبان، باش مني نكون راجعه، مني نكون طالعه في الخدمة باش نشد فيها. وهاد الخيط دابا ناخذ فيه الغرزه الاولى ونلصق الغرزات، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة في هاد الخيط هذا. هانتوما شفتوا معايا. وغنشيل هاد الغرزه هادي، نخدم هاد الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانية جهة الثوب. شفتوا معايا الخدمة؟ غادي نجي نضرب في الثوب. هنايا لاحظوا معايا نخدم الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانية هانتوما، وغنمشي هاد الغرزه هادي هي راها كتبان، وغادي نخدمها ونزير الخيط شوية باش ما يجينيش الخيط محلول. هانتوما هاد الجهة هادي بحال كنضرب فيها جوج ديال الغرزات، وهاد الجهة جوج ديال الغرزات. نضرب في الثوب. هنا نجي نخدم الغرزه الاولى، وفي هاد الخيط هذا كنهز الغرزه الثانية ونبينها، وهنايا غنهز ثلاثة ديال الغرزات يجوا ملاصقين، الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. غنجي نخدم هاد الغرزات بجوج. شفتوا معايا ما كيفاش كتجي؟ نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى ونخدم الثانية. شفتوا معايا؟ وغنجي لهاد الغرزه هادي، يعني هاد الغرزات هادي اللي كيجيو ملاصقين، هاد ثلاثة الغرزات ما كنشدش فيهم، كنجي لهادي هاد الغرزه هادي راه كنبينها باش ملي كنرجع في الخدمة كنشد فيها هي ملي كنرجع في الخدمة. دابا بحال عندي هنايا ها غرزه وحده، دابا هانتوما لاحظوا معايا كتكون عندي غرزه وحده، وخاصنا هاد الخيط هذا نخدم فيه الغرزه الثانية ونبينها. شفتوا معايا؟ وعاد هاد الخيط دابا راه خديت فيه غرزه، ولكن هذيك الغرزه راني بينتها باش نشد فيها ملي نكون راجعه. دابا نخدم الغرزه الاولى، نخدم الغرزه الثانية، نخدم الثالثة. شفتوا معايا؟ ونجي لهاد الجهة نخدم فيها الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانية. هانتوما شفتوا الخدمة كيفاش كتجي. وغادي نجي الثوب، نخدم الغرزه الاولى ونخدم الغرزه الثانية. هانتوما وغنمشي لهادي نخدم هذا الخيط هذا نخليه، وغادي نجي نضرب في الثوب. هذا نخدم الغرزه الاولى، وهذا الخيط نخدم فيه واحد الغرزه نخليها تبان باش ملي نكون طالعه في الخدمة نشد في هاد الغرزه هادي، حيت هادي فاش كنشد مني كنكون راجعه. نجي هنايا نحسب الغرزه الاولى، نحسب الغرزه الثانية، نحسب الغرزه الثالثة بحال هكا. نجي هنايا نخدم جوج ديال الغرزات، هنايا سال لي الخيط هذا، نبدل الخيط ديالي انايا ونطلع شوية في الخدمة. ونرجع معاكم. هانتوما البنات من بعد ما خدمت هاد شوية انا عندي اللون اخر، اللون المغاير، باش نوريكم الزواقه ديال هاد الخدمة هذه كيفاش كتجي. انا غادي نقلب الثوب لتحت باش نثبت الخيط ديالي هنايا في الجنب. هانتوما راه كنشدها شوية باش ما كيخرجش ليا هاد اللون على الوجه ديال الخدمة. هانتوما لاحظوا معايا هنا غنجي لهاد الغرزه هادي، هنا غنزود لكم واحد شوية، غنجي لهاد الغرزه هادي، اول غرزه هنايا مورا بناء الغرز، عندي اول غرزه. هاد الغرزه هادي غندخل فيها ليبره، عفوا نخرج فيها ليبره بحال هكا. هانتوما لاحظوا معايا دابا غنجي نحسب واحد جوج غرزات، يعني بحال عندي هنايا ثلاثة د الغرزات. عندي الغرزه الاولى هي فاش خرجت الخيط، والغرزه الثانية والغرزه الثالثة. وغنجي ندخل في هاد الغرزه هادي، هانتوما شفتوا غنبقى غادية وانا كنطلع في هاد الزواقه ديالي. كنحسب ثلاثة ديال الغرزات وكندخل الابره. هاد الخدمة هادي راه كتجي في الهبطه ديال الجلابه، كتجي غزاله، وحتى في الهبطه ديال القفطان. هنايا غندخل الابره هنايا وغنجي نحسب واحد جوج ثلاثة، غنحسب ثلاثة ديال الغرزات وغندخل في الغرزه الثالثة. هانتوما غنجيب الفنيته، دابا غنوريكم فين غنخرج الابره. غنحسب واحد جوج، هاد الغرزه باش غنبدا الحساب، نحسب جوج غرزات اللي غيكونوا ما بين الزواقه والزواقه، هما جوج غرزات، وغنجي نحسب واحد جوج ثلاثة، ثلاثة ديال الغرزات. هانتوما وغادا نرجع هاد ثلاثة ديال الغرزات، نجي نحسب واحد جوج ثلاثة، نخرج الابره الفوق ما بين زواقه وزواقه كيكونوا ثلاثة ديال الغرزات، جوج ديال الغرزات بيناتهم باش كتبان الزواقه ديالنا مزيانه زوينة وباينه. هانتوما غادي نعاود نجي نحسب جوج غرزات اللي غيكونوا ما بين هاد الزواقه وهاد الزواقه، نجي نحسب واحد جوج ها هما، وعاد نجي نحسب واحد جوج ثلاثة، والغرزه الثالثة هي نخرج فيها الابره. بحال هكا. نتوما شفتوا معايا، نحسب ثلاثة نخرج الابره. غادي نكمل هذا الاتجاه هذا وغادي نرجع معكم باش ندخل الجهة الثانية. هنا البنات انا زوقت هاد الجهة هادي، لاحظوا معايا هاد الخيط هذا راه ما ركبتش الخيط جديد اللي شاط ليا هنايا، حاولت نخرجو في مورا الخدمة هنايا وفي هاد الغريزات، في هاد البناء ديال الغرزات هانتوما خرجتو ما بيناتهم وما بينش ليا الخيط. هنايا غنشد هاد الغرزه هادي، ها هي، نشد هاد الغرزه نخرج فيها الابره وغنجي نحسب واحد جوج، غادا نخرج الخيط واحد الغرزه وغنحسب جوج ديال الغرزات اخرين، يعني 3 ديال الغرزات في المجموع. لاحظوا معايا انا هنايا هاد الجهة هادي راه عندي فيها الحساب ناقص، هانتوما هنايا عندي هاد الجهة عندي عندي 4 ديال الخيوط، وهاد الجهة هادي راه عندي 3 ديال الخيوط. هانتوما دابا راه درت 3 ديال الخيوط، ولكن اش غندير؟ غنجي لهنايا ما بين الخدمة والثوب غادا نديباني فيه غرزه باش نكمل الحساب اللي عندي، وغنجي هنايا نحسب 1 2 3 4 5، غنخرج الابره في هاد النقطة الخامسة بحال هكا، وغادي نرجع نهبط في الخدمة، غنحسب 1 2 3 باش نخلي هنايا جوج ديال الغرزات اللي كيكونوا ما بين الزواقه والزواقه. كنتمنى الشرح يكون مفهوم، وإلا فهمتوا الشرح ديالي قولوها لي في التعاليق، ولا ما فهمتش شي حاجة تقولها لي حتى هي في التعاليق. هانتوما فين كنخرج الابره ما بين الخدمة والثوب باش كنكمل 4 ديال الخيوط اللي عندي في الجهة الاولى. العملية هذه درتها معكم حتى في الزواق اللي كنديرو في الكروميت، الا ما كملش عندنا الحساب بحال عندنا 3 ديال الغرزات راه كنديرو هاد العملية هذه باش كنكملو الحساب ديالنا. هنا غنجي نحسب 1 2 3 4 5، الغرزه الخامسة هي هذه باش كتجينا الزواقه مقاده مع اختها، يعني كل زواقه كتكون مقابله مع اختها. 1 باش خرجت الخيط، 2 و3، يعني الغرزه الثالثة راني كندخل فيها الابره ونخرجها اللي فوق من خرجتها المرة الاولى. كنتمنى توليو تقابلوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الخدمة كيفاش كتجي وتشوفوا الزواقه حتى هي. هنايا عاوتاني غادي نهز في الجنب ديال هانتوما، هنايا غنجي نحسب 1 2 3 4، النقطة الخامسة نحسب الاولى 2 3، ندخل الابره. هانتوما لاحظوا معايا هكا باش غنكمل هاد الزواقه ديالي. وديما ملي كنكونوا عندنا دابا 3 ديال الخيوط ها هما 3، يعني غنجي لهنايا الجنب ديال الثوب هنايا البنات راني غلطت وهبطت الغرزه التحتانيه، خاصني ندير في هاد الغرزه هادي، ولكن انا نزلت الغرزه وحيدت الخيط وعاودت ركبته الابره باش نكمل الزواقه ديالي بحال هكا. انا دخلت دابا الابره هنايا بلا ما نحسب نشوف واش هو هذاك 1 2 3 4 5 هي هذيك 3 ديال الغرزات، وكنطلعوا هنايا الخدمة ديالنا بحال هكا، كنزوقوا الخدمة ديالنا كلها. وانتم من طبيعة الحال ملي كديروا البيسه حتى كتكملوا البيسه ديالكم عاد كتبداو في الزواقه ديالها. وهانتوما لاحظوا معايا الخدمة كيفاش كتجي، راها كتجي غزاله ومقاده، فيها لا تعواج لا حتى شي حاجة، وكل زواقه مقابله مع اختها. كيجي هاد الزواق هاد الخدمة هادي كتجي في الوسط وما كتبينش البنات، راه ما كتبينش هاد الخدمة هادي. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وشكرا على المتابعة.